أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم ربنا بسم
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.